الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. معاشر المؤمنين، حياكم الله في مجلس من مجالس الذكر. تحفكم الملائكة وتخشاكم الرحمة وتنزل عليكم السكينة، ويذكركم الله في من عنده ويقال لكم بإذنه سبحانه وتعالى في آخر المجلس: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. معاشر المؤمنين، إن الكلام في السيرة يذكي في النفس الحماسة ويذكرها بسير أولئك الأبرار الذين كانوا سادات وقادات في هذه الأمة، وكيف إذا كان الكلام عن أمهات المؤمنين رضي الله عنهن، فإن المجتمع أحوج ما يكون إلى نشر سير الصالحات حتى يقتدى بهن في هذا الزمان الذي أصبح يرمز فيه للمغنيات والراقصات والممثلات ومن هن على شاكلتهن، فغيب عن أعين نسائنا وبناتنا وأخواتنا القدوات الصالحات. فنحاول في هذه المجالس أن نتذاكر شيئا من سيرة أم المؤمنين، ثاني زوجة للنبي صلى الله عليه وسلم، سودة بنت زمعة ابن قيس العامرية القرشية رضي الله عنها وأرضاها. النبي عليه الصلاة والسلام كما طرقنا في هذا المسجد وفي مجلس الماضي أن النبي تزوج بخديجة، ثم ماتت رضي الله عنها وأرضاها عن النبي عليه الصلاة والسلام، وبقي وحيدا عليه الصلاة والسلام، عاشت معه 25 سنة. ثم بعد موتها جلس النبي عليه الصلاة والسلام 3 سنوات من غير زوج. إن تذكرون قلنا أن الذي كان وسيطا أو التي كانت وسيطة في الزواج بين النبي عليه الصلاة والسلام وبين خديجة هي خولة بنت حكيم. هذه المرأة بعد وفاة خديجة ب3 سنوات هي نفسها بعينها وبذاتها من كانت سببا في زواج النبي عليه الصلاة والسلام بسبب. سودة كانت تحت ابن عم لها اسمه السكران بن عمرو، أخو سهيل بن عمرو. آمنت بالنبي صلى الله عليه وسلم وآمن زوجها، وهاجرا معا إلى الحبشة، وكان لها منه 6 من الولد، وكان نعم الزوج لها. عندما خرجت في هجرتها إلى الحبشة، لو تأملت معي ما هو الدافع الذي دفعها إلى أن تهاجر؟ هل نقول أنه أمر يسير؟ أمر سهل يستطيع أي أحد أن يصبر عليه؟ لا، بل إنه أمر عظيم، وهو الفرار بدينها. فهي آمنت بالنبي عليه الصلاة والسلام واعتنقت ذلك الدين، ففرت هي وزوجها
الحبشة مخافة أن تفتن في دينها. فعندما كانت في أرض الحبشة توفي زوجها عنها، كان لها أنيس، كان لها صاحب، كان يحمل عنها من هموم الدنيا ومن أشغالها، كان يقوم على نفقتها وعلى رعايتها. فبعد أن مات زوجها انكسر قلبها، فأين تذهب؟ فهي على دين الإسلام ووالدها على دين الكفر، وكافر بالنبي عليه الصلاة والسلام وبدين لا يدخل في الإسلام. رجعت سودة رضي الله عنها وارضاها إلى مكة بصبيانها، وسكنت عند والدها الذي كان كبيرا في السن، كما قلنا كان كافرا بالنبي عليه الصلاة والسلام. أتت خولة بنت حكيم زوجة عثمان المضعون إلى النبي عليه الصلاة والسلام، وهي كانت قد صاحبت سودة في هجرتها الحبشة. سبحان الله، أتت النبي عليه الصلاة والسلام قالت: يا رسول الله، يا رسول الله، ألا تتزوج؟ تأمل في كلام النبي عليه الصلاة والسلام وانظر كأنك تسمع في كلماته الحزن عليه الصلاة والسلام. قال: يا خولة، من بعد خديجة؟ يا خولة، من بعد خديجة؟ والنبي عليه الصلاة والسلام كأنك به يستدر في ذاكرته تلك المرأة التي وقفت معه بنفسها ومالها وواسته في أحزانه وناصرته في دعوته، وكان له منها ولد. فقالت: إن شئت ثيبا وإن شئت بكرا. النبي عليه الصلاة والسلام الآن ما تعجب. بعض الناس سبحان الله عنده عجل في الرد، يستعجل ولا يتأمل ولا يتفكر فيما قد يقدم عليه. ولكن النبي عليه الصلاة والسلام قد أوتي الحكمة عليه الصلاة والسلام. قال: من الثيب ومن البكر؟ خلي أسمع، من الثيب ومن البكر؟ قالت: أما الثيب فهي سودة بنت زمعة آمنت بك يا رسول الله وهي على دينك. وأما البكر فهي عائشة بنت أحب الخلق إليك، بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنه. النبي عليه الصلاة والسلام عنده بنات، عنده فاطمة، ويريد من يقوم على شؤون أولاده وبناته. فلو أخذ عائشة هي قريبة له في السن، فأراد النبي عليه الصلاة والسلام أن يأخذ مرأة كبيرة حتى تقوم على شؤون الأبناء والبنات. فقال في رواية: اخطبي لعائشة خطبة ثم بعدين يصير الزواج، واطلبي لي سودة. فذهبت وفعلت ما أمرها النبي صلى الله عليه وسلم به، فأتت إلى سودة
وقالت يا سودة ما جاءك من الخير، ما جاءك من الخير يا سودة. قالت سودة وما ذاك؟ شوف النبي عليه الصلاة والسلام يريد أن يجبر قلبها المكلوب المكسور. وهذا فيه رسالة اسمها مسجل، رسالة اسمها مسجل. في رسالة أن الإنسان يسعى في مثل هذه الأمور اللي حول وراء يجبر قلبه بسرعة. الشاهد أنه أراد أن يجبر قلبها عليه الصلاة والسلام، فهي وحيدة عند أب كافر وضاعن في السن، يعني كبير في السن، ولا يستطيع أن يقوم على شؤونها، وعنده 6 من الولد. فقالت سودة وما ذاك؟ قالت إن محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب. يا الله، تخيل الآن شو الفرحة اللي في قلب سودة، النبي عليه الصلاة والسلام يخطبها. قالت إني أحب ذلك، إني أحب ذلك، ولكن كلمة. شوف ذهبت خولة إلى زمن وقالت إن محمد بن عبد الله، قالت رسول الله ما غير مقبول هذا العلم لأنه كافر. قالت محمد بن عبد الله يخطب سودة. فقال نعم الرجل هو أثنى عليه خيرا. سبحان الله، كافر وأنصف في النبي عليه الصلاة والسلام، عدل في الكلام. فبعض الناس يأتي واحد مثلا يخطب أخته ولا قريبا له، وهو بينه وبين هذا الرجل عداوة أو شحناء أو خلاف، يجي يسألون عن فلان، هل سوف يقف مثل هذا الرجل؟ مع أنه كافر لكنه أنصف النبي صلى الله عليه وسلم، عدوه له لكنه أنصف. قال نعم الرجل محمد، نادي لي سودة. فدعت سودة، قال لها إن خولة تزعم أن محمد يخطبك. قالت إني أحب ذلك. فقال أرسل إلى محمد فليأتنا. وهذا الأصل صاحب الحاجة هو الذي يأتي. شوف الآن هالترتيبات الآن، وتعال انتقل بواقعك ومخيلتك إلى بعض التعقيدات التي وضعناها في حياتنا في مسألة الزواج. الزواج أصبح الآن أغلب الشباب يهرب من مسألة الزواج أو يؤجل مسألة الزواج لأنه هم كبير. قال ما في ألم لا من قدس ولا في هم لا هم العز. يجد الشاب أمامه عقبات كثيرة حتى يقدم على الزواج. والزواج فيه خير، ولو يسرت كثير من أمور الزواج لحلت كثير من مشاكل الشباب والفتيات. بعض المجتمعات تغالي في المهور، وبعض المجتمعات قد لا تغالي في المهر، لكنها تطلب تكاليف كبيرة جدا. شاب راتب من 5000 إلى 7000 يطلب منه مهر 30000 وقصر قريب من هذا، ووليمة عشاء تكلف يمكن 20,000 ريال، يعني هذا الآن 80. وعنده بيت يستأجره
يدفع مقدم 6 أشهر ولا 15,000 مثلا، وعنده أثاث لا يقل عن 30-35، وحتى الآن ما تكفل مبلغ 35 يمكن ما يكفل هذا البيت. طيب لو حسبت الآن تضع قرابة 120,000 كيف بيجيبها؟ أول ما يبدأ حياته أي شاب أول ما يبدأ حياته يذهب إلى مكان ويستدين منه قرضا، يقترض إما من البنك وإما من غيره، فهو أول مشوار حياته أصلا دين. وتعال إلى ما يعانيه الشاب في هذه الحياة. بدأ الحياة بدين، ثم زادت أعباء النفقة، إيجار، نفقة، أسرة وبيت، فتعسر الأمر، فأصبح أصلا هو في حلقة مفرغة من الالتزامات المادية، يجلس قريب من 15 سنة ما خرج، ثم بعدين يطالع ابن عمره 40 سنة، ولما بلغ شده وبلغ 40 سنة تذكر حين وقال لكن أنا ما سويت شيء. فالأعراض المشاكل هي تدور مع أغلب الشباب، وهي الحلول يسيرة. الحلول هي بيد الرجال بيد الأمهات، أنهم يتنازلون عن بعض التكاليف وبعض الالتزامات التي لا تخدم لا الابن لا الزوج ولا الزوج. خطبها النبي عليه الصلاة والسلام بأبي وأمي، هو تزوجها. في رواية أن النبي عليه الصلاة والسلام لقي سودة لابن عباس فقال: ما يمنعك يا سودة مني؟ ما يمنعك يا سودة مني؟ قالت: والله ما يمنعني يا رسول الله إلا إني امرأة مصبية، يعني أنا أحب الزوج منك يا رسول الله، ولكن امرأة مصبية عندي أولاد، فأخشى أنهم يعني يدخلون عليك فيزعجونك صباح مساء. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: خير نساء ركبنا الإبل صالح نساء قريش، أحناهن على ولد في صغره وأرعاهن لبعل في ذاتها. بهذين الأمرين تستقيم البيوت. هو أن المرأة ترعى صغارها وبيتها وتنتبه لهذا الأمر، ثم ترعى زوجها وتحسن إليه وتتلطف معه. فإذا امتلكت المرأة هاتان الخصلتان استقام البيت وحسن، لأن رعاية الأبناء هي من واجبات الأم ومن واجبات الأب، لكن الأم على ذلك أقدر في بعض الأمور لا يستطيع الأب أن يقوم بها. وبعض النساء فتن بمسألة الخروج. بعض النساء أصبحن صلى الله عليه وسلم والعافية خراجة ولاجة. هذه سودة سوف نأتي بسيرتها، أنها كانت لا تحب هذا الأمر، فمسألة مراعاة الزوجة للأبناء ومراعاة الزوجة لزوجها يستقيم البيت. ثم تزوجها النبي عليه الصلاة والسلام ومكثت معه، ثم هاجر النبي عليه الصلاة والسلام إلى المدينة. فعندما هاجر إلى المدينة أرسل مولاه زيد وحمل إليه سودة وأبناءه وأتى بهم إلى المدينة. سودة رضي الله عنها كان لها من الفضائل الكثير،
أنها كانت مرأة صالحة ذات تقوى، كانت تراعي النبي عليه الصلاة والسلام، كانت كثيرة الإنفاق، كثيرة التصدق. وتأمل في هذا أن عائشة رضي الله عنها وارضاها من صفاتها، قالت عائشة رضي الله عنها وارضاها: ما رأيت امرأة أحب إلي أن أكون في مسلاخها من سودة بنت زمعة من امرأة فيها حدة. مسلاخها أي جلدها، يعني تحب أن تخرج وتكون في جلد امرأة أخرى من سودة، لكن سودة رضي الله عنها كان فيها حدة في الطبع رضي الله عنها وأرضاها، وكانت تملك من الصفات الحميدة ما جعلها تملك قلب النبي صلى الله عليه وسلم ويحبها عليه الصلاة والسلام. ثم مرت الأيام والسنون، كم انفردت سودة بالنبي عليه الصلاة والسلام؟ 3 سنوات لم يشاركها فيه عليه الصلاة والسلام مرأة أبدا. ثم بعدها دخلت عليها عائشة. طبعا دخلت عليها عائشة تغيرت سودة جاوزت 50، وعائشة رضي الله عنها مرأة كانت جميلة صغيرة السن ذات مرح، فأدخلت السرور على قلب النبي عليه الصلاة والسلام. من المواقف الطريفة لسودة رضي الله عنها وارضاها أنها في يوم صنعت طعام. عائشة صنعت طعام وأتت به إلى النبي عليه الصلاة والسلام، فقالت لعائشة: كلي. قالت: لا أحب، يعني ما أحب. أو قالت عائشة لسودة: كلي، فقالت: لا أريد. فقامت وأخذت، قالت: إن لم تأكلي لطخت وجهك بالطعام. فرفضت تأكل، فقامت عائشة أخذت من الطعام ووضعته بقوة في وجه سودة، فضحك النبي عليه الصلاة والسلام، وكان بينهم رافع رجله فأرخاها النبي عليه الصلاة والسلام، رافع رجله وأرخاها، يعني أن سودة تقدار من عائشة، تأخذ بحقها من عائشة رضي الله عنها. فأخذت سودة الطعام ولطخت بها وجه عائشة رضي الله عنها بحضرة النبي عليه الصلاة والسلام. هذه فيه رسالة ترى العدل بين الزوجات. يعني أحيانا بعض الناس تقول له: يا ليتك ما عدلت، لأنه أصلا التعدد شوه صورة التعدد بعض التصرفات من الرجال، ويكون متزوج أولى أحسنت إليه ووقفت معه ونثرت له بطنها وأكل شبابها، وبعد أن بلغت من السن ما بلغت تزوج عليها أخرى كأنه لا يعرفها. هذا الأمر الذي حصل في عدم التوازن في مسألة التعدد وعدم العدل وعدم الإنصاف، حتى لو واحدة تخطئ على الأخرى لا تميل، لا تميل، إما أن تحكم بالحق إما أن تخرج من الموضوع، لكنك تميل أو تبدأ مع الثانية تعطيها من المال وتجعل أكثر أمورك وروحاتك وجياتك، والأولى ليس لها عندك شيء. هذا الذي جعل تلك الصورة التي كان عليها النبي عليه الصلاة والسلام والصحابة ومن بعدهم شوهت في أذهان بعض الناس. ومن لطافتها
ومداعبتها للنبي عليه الصلاة والسلام كانت طريفة في روحها مرح. يوم من الأيام صلت مع النبي عليه الصلاة والسلام، فركع النبي عليه الصلاة والسلام وأطال بها الركوع. فبعد أن فرغ النبي عليه الصلاة والسلام من الصلاة وهو قد أطال بها، قالت: يا رسول الله، لو رأيت حين ركعت وأطلت بي أخذت بأنفي مخافة أن ينزل الدم. تقول يعني من شدة ما طولت بي يا رسول الله خشيت أن الدم ينزل. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم، وكانت تضحكه الأحيان. سودة رضي الله عنها وأرضاها بعد أن دخل النبي عليه الصلاة والسلام على عائشة ثم على حفصة ثم على زينب وباقي زوجاته، عرفت سودة أن النبي عليه الصلاة والسلام لم يتزوجها إلا إحسانا إليها ورعاية وصيانة لقلبها، وأنها كانت من جملة النساء من نسائه صلى الله عليه وسلم. سودة ثبت في صحيح البخاري أنها وهبت ليلتها لعائشة. هذا القدر ثابت لا خلاف فيه، لكن لماذا وهبت ليلتها لعائشة؟ على أقوال. الأول أن النبي عليه الصلاة والسلام طلقها، وهذا ليس بصحيح. الثاني أن النبي هم بتطليقها، وهذا الأمر كذلك ليس بصحيح. الثالث أنها ظنت وخشيت أن النبي عليه الصلاة والسلام يطلقها، طلق، هم، ظنت. الأول والثاني لا. الثالث أتى فيه بعض الإشارات وبعض الأحاديث التي تدل أن النبي عليه الصلاة والسلام أقدم، أو النبي عليه الصلاة والسلام هم بذلك. طبعا أتى في رواية البيهقي أنه عليه الصلاة والسلام طلق سودة، فلما خرج إلى الصلاة أمسكت بثوبه فقالت: ما لي في الرجال حاجة، ولكني أريد أن أحشر في أزواجه. قال: فراجعها وجعل يومها لعائشة، فكان يقسم لها بيومها ويوم سودة. وهذا الحديث ضعيف، هذا الحديث ضعيف، وفيه مطيم كان يكذب، يعني في سنده رجل اسمه مطيم وكان هذا الرجل يكذب، فيدل أن هذا القول ليس بصحيح. وأما القول بأن سودة وهبت ليلتها لعائشة لما هم النبي صلى الله عليه وسلم بذلك، هذا لم يرد فيها أي قول إلا عن بعض المفسرين والعلماء، وذلك فهمه هو من بعض الأحاديث، وهذا أورده الماوردي رحمه الله في تفسيره الموسوم بالنكت والعيون. قال: وإن امرأة خافت من بعدها نشوزا أو إعراضا أحدهما أنها نزلت في رسول الله صلى الله عليه وسلم حين
حين هم بطلاق سودة بنت زمعة رضي الله عنها وارضاها، فجعلت يومها لعائشة على أن لا يطلقها، فنزلت هذه الآية فيها، وهذا قول السدي. وأما ما ورد، طبعا لو قلنا هذا الكلام القول بالهم إنما فهمه بعض المفسرين من قول الله سبحانه وتعالى: وامرأة خافت من بعدها نشوزا أو إعراضا. وصحيح النبي عليه الصلاة والسلام ما هم بتطليق سوداء. قلنا القول الأول بالطلاق ليس بصحيح، والهم لم يفعله النبي عليه الصلاة والسلام، لم يرد في رواية، وإنما فهمه السدي ونقله عنه الماوردي في كتابه النكت والعيون. وأما ما ورد أنها رضي الله عنها خشيت من تطليق النبي عليه الصلاة والسلام، فلقد ثبت في أحاديث صحيحة. يا أحبتي، قلنا على مسألة القليل عدم العدل بين الزوجات. بعض الناس قد هو خلص قلبه منصرف عن الأولى، هو بين أمرين: الأول إما أن يعطيها كامل الحقوق التي لها عليه، وإما أن يخيرها أن تبقى على أولادها وفي بيتها ولها النفقة وترضى بهذا الأمر. فإن أبت إسقاط شيء من حقها فالواجب عليها إما يعطيها كامل حقوقها وإما يفارق، إما يعطيها كامل الحقوق وإما يفارق. بعض الناس لا يفعل هذا ولا يفعل، وإن طلقها ترى هو أقدم على أمر ليس بالحسن. إنما نقول الطلاق حرام، الطلاق هو شيء شرعه الله سبحانه وتعالى لحل لبعض المشاكل التي لا يوجد لها حل إلا الطلاق، ولكن هذا يفضي إلى ضياع الأولاد وإلى خروجهم وإلى عدم العناية بهم. يعني يوم أقرأ خطاب موجه للمركز في أسرة عندهم خلافات، والله يا إخوة إن قرأت الوارد عن هذه الأسرة والله تألمت سبحانه. هي الأم ماتت والأب قد يعاني من شيء ما أدري ما هو، وقيل ذات اليد، وعندهم 4 أو 5 من البنات، 4 من البنات وعندهم من الأولاد، ثم أن بناته لا يجلسن في البيت، يذهبن يمنة ويسرا، نسأل الله السلامة. يعني أحيانا يحصل في المجتمع من آثار الطلاق ويلحق اتبع الأبناء. يا أخي لا تنظر أيها الأب الصالح، لا تنظر لمصلحة نفسك، مو بها أهم شيء تلبي ما تريد أنت من شهواتك ومن رغباتك. بعضهم بالغ 40 و50 يرجع شاب كان 25 سنة، يبي كل يوم سافر وكل يوم رايح وكل يوم رايح مع عندك أسرة، عندك أولاد، عندك زوجة، لا تراعيه. ولو كنت في قلبك لا تألف الأم، لكن هؤلاء الأولاد لهم حق عليك. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. أنت مسؤول أمام الله ومسائل عن ضياع هؤلاء الأولاد.
المكتب التعاوني في الرص ورش عمل لنقاش مسألة الاستراحات فقط، وما تسببت به من إساءة إلى البيوت. لو جاء بعض الآباء يحسب ما هي الساعات التي يجلسها في البيت، ما هي الساعات التي يجلسها في البيت؟ الدوام الساعة 7:30 ويرجع الساعة 2:30، ينام. وبعض الآباء حدثت عنه، يعني أنا أعرف بعضهم ينام لقريب النوم، قال يصلي العصر ما شاء الله طيب، بعضهم ينام للنوم. ثم بعضهم أخبرني قلت ما لأسرتك عندي؟ قال لي بين المغرب والعشاء رحنا نخلصنا من الحاجات الخبز والأشياء، بس بين المغرب والعشاء. وبعدين يخرج إلى تلك الأماكن ومع الشباب سهرة. وش أبنائك عندك؟ وش بناتك عندك؟ وش زوجتك عندك؟ بعضهم يعني ما أريد أن أحكي يعني شيء يعني يدل، لكن في قطاع مرتوب رتبة عالية يخرج الساعة 10 بالليل إلى الاستراحات. ومتى خلص؟ الفجر، وملابسه تروح الدوام مع السيارة، ويطلع من ذلك المكان إلى الدوام، ويرجع من الدوام إلى البيت الساعة 12 الظهر وينام. هذا 12 الظهر قريب ما أدري الوقت، وينام. يصحى حول العشاء إذا تخلوا شيء طلع عند أصحى. أي حياة هذه؟ يعني هذه تصرفات عالية في التفريط. وفي بعض الأشياء قريب منها. دخلت يوم مجمع حلقات، خلونا يكون شفاف شوية صريح، وإذا بحلقات التلقين حلقات مميزة، ولكني صدمت. ما أصدمت بالخير، لكن صدمت عندما رأيت أن أغلب الطلاب ليسوا طلاب سعوديين. ما في، يعني رأيت أن الإخوة اللي يخدمون المملكة العربية السعودية حريصين على أبنائهم وتعليمهم. سألت المشرف، كان المشرف حلقات تقول أنه أخ سوري، قلت يا أخي ما شاء الله تبارك الله، يعني عندما رأيت ما شاء الله من إتقان الطلاب ما درسوا أصلا، ما درسوا. قلت يا أخي ما شاء الله، لكن كأني أرى أن الطلاب قال عندنا باص نجمع الطلاب مو من الحي، يجمعون الطلاب من الحياة يأتون بها. وما شاء الله تبارك الله إتقان الطالب. كان طالب يقرأ وكنت أنظر فيه وكنت أتوقع أن هذا الطالب عربي، فطلع هندي ما يعرف شيء، إنما تعلم في الحلقات اللغة العربية وأتقنها. طيب لماذا يا معاشر الإخوة لا نحرص على مثل هذه الأماكن والمواطن لأبنائنا؟ يا أخي ضح من وقتك ولو بالشيء اليسير الذي بإذن الله يعود بالخير على ابنك. أولا أنك إذا أتيت به إلى صف أولى ابتدائي ترى يعرف يقرأ ويعرف يكتب، ما يكلفك، ما يكلفك، لا تتعب، خلاص الولد يعرف يقرأ ويكتب. ثم أنه ينشأ في مكان صالح، يتعرف على صحبة صالحة. نسأل الله أن يصلح أبناءنا وأبناء المسلمين. قلنا وأما ما ورد أنها رضي الله عنها خشيت
من تطليق النبي صلى الله عليه وسلم لها، فقد ثبت في أحاديث صحيحة عن عروة بن الزبير قالت عائشة رضي الله عنها: ولقد قالت سودة بن زمعة حين أسنت، أي كبرت السن، وفرقت، أي خشيت أن يفارقها رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله يومي لعائشة. فقبل ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم منها. قالت: نقول في ذلك أنزل قول الله تعالى: وفي أشباهها أراه قال: وإن امرأة خافت من بعدها نشوزا وإعراضا. رواه أبو داود وصححه الألباني بصحيح أبي داود. وعن عكرمة عن ابن عباس قال: خشيت سودة أن يطلقها النبي صلى الله عليه وسلم، فقالت: لا تطلقني وأمسكني واجعل يومي لعائشة. ففعل، فنزلت: فلا جناح عليهما أن يصلح بينهما صلحا والصلح خير. هذه الأحاديث تدل أن النبي عليه الصلاة والسلام كما قلنا لم يفعل ولم يصدر منه هم، وإنما هي خشية من سودة رضي الله عنها، فبادرت النبي عليه الصلاة والسلام وكلمته فأعطت يومها لعائشة. وهي في قول أنها أحبت ما يحبه النبي عليه الصلاة والسلام. تنظر أن سودة رضي الله عنها امرأة صالحة، عندما راعى قلبها النبي عليه الصلاة والسلام في أول الأمر وجبر كسرها ومصابها بفقد زوجها وتزوجها صلى الله عليه وسلم، ردت ذلك الأمر للنبي عليه الصلاة والسلام. وهذه المرأة الصالحة في آخر حياتها مع النبي عليه الصلاة والسلام وهبت يومها لعائشة، عندما رأت أن النبي عليه الصلاة والسلام يحب عائشة وهي من أحب النساء إليه. عندما سئل من أحب الناس إليه قال عائشة. عندما رأت ذلك راعت قلب النبي عليه الصلاة والسلام وأعطت يومها لعائشة رضي الله عنها وأرضاها. وأمر آخر أن النبي عليه الصلاة والسلام ما يثار عنه في الغرب وفي غيره، أن النبي عليه الصلاة والسلام كثير الزواج. تلاحظ أن النبي عليه الصلاة والسلام لم يتزوج امرأة بكر إلا عائشة رضي الله عنها، بل في أيام شبابه عليه الصلاة والسلام تزوج سودة، خديجة وسودة، وكلهن قد جاوز 40، ما كان قبل 40، فوق 40. والإنسان يعرف أنه في بداية شبابه هو الوقت الذي يتزوج فيه يعني مرأة بكر، لأن عنده طاقة وعنده نشاط. وما تزوج النبي عليه الصلاة والسلام بكرا إلا بعد يمكن بلغ 55 عليه الصلاة والسلام، يعني جلس 13 سنة في مكة وبعث بعد 40، 13 كان 53، ثم تزوج 10 السنة الثانية الهجرة، سنتين، يعني قريب 55 عليه الصلاة والسلام. في ذلك الوقت تزوج بكرا صلى الله عليه وسلم. وعلي بن أبي طالب أعطانا فائدة وإشارة، قال: إذا حدثتم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا فظنوا به الذي هو أهناه وأهداه وأتقاه. هذا الكلام يعني
السندي رحمه الله، أي الذي هو أوفق به من غيره وأهدى وأليق بكمال هداه صلى الله عليه وسلم فقال، أي وأنسب بكماله وبكمال تقواه صلى الله عليه وسلم. يعني لا تتخيل أي أمر عند الناس إلا والنبي عليه الصلاة والسلام له أفضل وأليق بكماله صلى الله عليه وسلم وبتقواه عليه الصلاة والسلام. إنما بعث لهداية الناس. صحيح النبي عليه الصلاة والسلام قال حبيب لي من دنياكم النساء والطيب، صحيح، وقال وجعلت قرة عيني في الصلاة، قرة عيني في الصلاة. بعض الناس يحفظ الكلمتين الأولى في كل مكان، حبيب لي من دنياكم النساء والطيب. طيب وجعلت قرة عيني في الصلاة؟ لا تجدها، لا يوجدها. النبي عليه الصلاة والسلام كان يقول أرحنا بها يا بلال، أي الصلاة. سودة رضي الله عنها وارضاها حجت مع النبي صلى الله عليه وسلم واعتمرت، ثم عندما رجعت وتوفي عليه الصلاة والسلام لم تخرج من بيتها أبدا. قالت وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية. جلست في بيتها وقرت في بيتها وما خرجت أبدا. كنا الصويحبات يخرجن للحج والعمرة وكانت ما تخرج. قالت تكفيني حجتي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وعمرتي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما أخرج. وكما قلنا بعض النساء الآن أصبحنا على غير هذا المنهج، بل أن بعض النساء هداهن الله أصبحنا يلبسن بعض اللبس الذي هو لا يوافق الشرع ولا يتسق مع الشرع. الآن من الفتنة التي فتنت بها النساء في لبس البنطال والاسترتش، وهم في نوع يسمونه في زون. هذا يقولون، سألت عن ما هذا، قالوا هو أشد من الاسترتش في مسك الجسم ويمشي مع تعاطيف الجسم. طيب هذا اللبس الآن المرأة وين تلبسه؟ في السوق. أنا أستغرب، ما هو الحدث أنها تخرج بهذا اللبس إلى السوق؟ قال النبي عليه الصلاة والسلام صنفان من أهل النار لم أرهما، وذكر منها نساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت لا يجدن ريح الجنة ولا يدخلن. الكاسية العارية على 3 أوصاف ذكرها أهل العلم. الأول أن يكون لبس ضيق ويصف الجسم. الثاني أن يكون شفاف يصف ما خلفه. الثالث أنه يكون ساتر ولكنه مفتوح. يعني بعض النساء تلبس لبس هو ساتر طويل لكنه مفلوج مفتوح من الجانب إلى الفخذ أو إلى الركبة. فهذه الألبسة يحسن بالمرأة أن تلبسها لزوجها، أن تتزين لزوجها، أن تتجمل لزوجها. أما أمام محارمها، بعض المحارم الآن يعني المرأة تلبس البنطال بهاللبس وهالشكل أمام إخوانها، أمام خوالها، أمام أعمامها. هذا ما يجوز، هذا ما يجوز، حرام. حتى أمام النساء، حتى أمام النساء. ولو يعني يسمع بعضكم بعض القصص في مسألة فتنة النساء لبعضهم، ما يصاب. أنا أتيت على مسؤول عن حديقة نسائية فقال
لي هو يعني بهدلونا البويات. تعرفون البويات؟ البوية هذه تسوي لنا رجال، تسوي لنا شكلها رجال. فنسأل والله أنا متأكد ما يدري. بوية يعني بوي، يعني بالإنجليزي بوي يعني ولد، تتشبه بالأولاد. تضع المكياج على وجهها لون فيه السمرة. سبحان الله، شوف يا أخي انتكاسة الثقة. تضع سمرة يعني تريد أن بشرتها ما تكون بيضاء، تكون يعني لون السمراء زي الرجال. وتلبس ما يخفي صدرها ويكون ضيق حتى ما يظهر من العصر، وتجعل في جميع لبسها مثل الرجال. ثم هي تتعامل مع الطرف مع النساء كأنها رجل. نسأل الله السلامة. هذا الآن في بعض الحدائق النسائية موجود، في بعض الأسواق موجود. وبعض الآباء ما ينتبه لمثل هذا. تجد أنها مثلا تلبس فنينة الأندية، تأخذ أي نادي من الأندية تلبس فنينة النادي على أنها رجل. فقال يا أخي والله بهذلونا هذا الصنف من النساء، يدخلون يسببون مشاكل في الحديقة. طبعا ترى لما تدخل ترى تتصرف كأنها رجل. يعني تخيل رجل الآن وهو مستقيم ونسأل الله السلامة والعافية منحرف عن الجادة ويدخل بالنساء، وش بيسوي؟ يصلي ولا يسبح؟ ايش بيسوي يعني؟ يطرد هذه صح ويتعرض لها، هذه يؤذي النساء. انتم تخيلتم؟ انا اريد ان انقل صوت لكم من خيالي. هذه المرأة تتصرف مثل هذا، تدخل تتحرش بالنساء، تؤذي النساء. هذا موجود. طب يا اخي لما تخلي بنتك او زوجتك تذهب بهذا اللبس هذا تلبسه لك انت. اما بين النساء لا يا اخي، ترى في فتنه عظيمه. وبين محارمها يقول احد دعاة النساء، تعرفون اولاد كبار الدعاة عندنا في المنطقه الطبيه، يقول هو رجل جاوز 50 من عمره، يقول والله ما تخيلت أني في حياتي أني أسمع أن رجلا يفعل الحرام مع محارمه وأن يقع هذا الأمر في أذنه. يعني متصل عليه واحد يشتكي له بالموضوع وانتقل إلى أذنه. يا إخوان فضائع. وبداية مشاكل هذا الأمر بدايته هو التساهل في مسألة اللباس. تساهل في مسألة اللباس. الآن ما يورد على الناس في الجوالات عند الشباب وعند الفتيات أمر عظيم، والدنيا أصبحت مفتوحة على مصراعيها. فمن أراد الخير وجده ومن أراد غير ذلك وجده. فعندما يكون الشاب غير سوي ويرى بعض الأشياء غير جيدة ثم يرى تلك الألبسة، إحنا لا ندعو يا إخوة إلى أن الإنسان يشك. ليس هذا دعوة للشك أبدا. فالإنسان المؤمن يثق في أهله، ولكن الثقة مع الرعاية. مع الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفق. أقوى من الرجل، وهي ليست القوامة بتعنيف وضرب ولهذا، ليست هذا. فيها رحمة، فيها رقة، فيها شفقة، أن تحسن إلى أهلك، أن تقوم على شؤونهم، أن تراعيهم، أن تتلطف معهم، لكن تحفظهم. ما جعل الله لك القوامة إلا من أجل أن تحفظهم. ثم هي رسالة لمن يسمعنا من الأخوات أنها تخاف الله وتتقي الله في لبسها، تتقي الله في بناتها، تتقي الله في أخواتها، ألا يخرجن بهذه الألبسة التي تفضي إلى كثير من
المحاذير الشرعية. سودة رضي الله عنها وارضاها بعد موت النبي عليه الصلاة والسلام جلست في بيتها حتى وفاتها المنية في آخر زمان عمر رضي الله عنها وارضاها. ماتت وذهبت إلى ربها ولحقت بحبيبها صلى الله عليه وسلم. جمعنا الله وإياكم بها وبالنبي عليه الصلاة والسلام في مستقر رحمته، وجعلنا وإياكم هداة المهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم اهدنا واهد بنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا هداة المهتدين غير ضالين ولا مضلين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا وكل من له حق علينا يا رب العالمين. اللهم اصلح نساءنا وبناتنا يا رب العالمين. اللهم احفظهن من بين أيديهن ومن خلفهن وعن أيمانهن وعن شمائلهن ومن فوقهن، ونعوذ بعظمتك أن يغتالن من تحتهن يا رب العالمين. اللهم اجعلهن هاديات مهديات بالصحابيات مقتديات يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا وأمننا وحدودنا وعلماءنا وحكامنا ورجال أمننا بسوء، اللهم فأشغله بنفسه. اللهم اجعل مكره وتدبيره وتدميره يا رب العالمين. احصهم عددا اقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين إلى ما تحب وترضى. خذ بناصية البر والتقوى، وفقوا أعوانه وإخوانه ووزراء إلى ما فيه صلاح البلاد والعباد وقمع الزيغ والفساد والإفساد يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.